الليلة باش نستقبلوا مدام لميا في برنامج ما عندي ما نقول لك، وهي جات من جهة فرعون وبنتها المفقودة باش تلوج عليها. عسلامة مدام لميا. مدام لميا، باش نتعرفوا عليك أكثر تفرج معنا في التقرير. الليلة في برنامج ما عندي ما نقولك جات مدام لميا من قلتة فرعون باش تستدعى سي الذيب باش تعرف بنتها مازالت حية ولا لا. علاش جيتني انت مدام لميا؟ انا نبعثها باش تهز طرف عجل جدتها، مشات ما رجعت، كلاها الذيب. وانت علاش شاكة في الذيب؟ سي علي، الذيب ولد حرام والنهار كله يبزز ويتبع في البناوات وماركة شراب. في اختي لمياء، الليلة ان شاء الله في برنامج ما عندي ما نقول لك نجيبوا لك الذيب وتتحاور معاه. الو الو، مساء الخير اكرام. عسلامة عليك، ضيفنا اليوم جينا من جبل طرشون، سي ذيب. عسلامة سي ذيب. عسلامة أختي كرام. لاباس؟ والله الحمد لله. عندك فكرة شكون استدعاك هنا في برنامج عندي ما نقولك؟ والله ما عندي حتى فكرة. OK، مالا تفضل مع زميلي قاسم. لا، ما غير قصدي رابط واحد. OK، تفضل. مرحبا سي الذيب في برنامج ما عندي ما نقول لك. مرحبا سي علاء. تعرفي شكون استدعاك الليلة؟ لا سي علاء، ما عندي حتى فكرة. باش نقدم لك مؤشرات، شوفي يقربوك ولا يبعدوك. مثال سي علاء، اعطيني المؤشرات. طب المؤشر رقم 1. يا سي الذيب، ناس بكري قالوا إذا حليت السبالة وما جراش منها الماء أعرف اللي الماء مقصوص. سي علاء، ما عندي حتى فكرة. نعطيك مؤشر آخر، طب المؤشر رقم 2. سي الذيب، ناس بكري قالوا اللي ليك ليك واللي خاطيك خاطيك. لا سي علاء، والله ما عرفت. تفضل شوف شكون استدعاك. في هذه هاي لم سي علاء. يا هامل يا مسخ، ويني بنتي؟ كان جيت امرأة تصلح ما تسيبش بنتك في الجبل. يا مسخ يا هامل، بنتي ريتها في الفيسبوك تحاسر بها. سي علاء، المرأة ذيك تبلى علي، حسبي الله ونعم الوكيل فيها. سي علي، الذيب هذاك من برا الذيب، ومن داخل ضباع، ومن داخل امرأة. لميا، ما stop، ما تتكلم لما نقول لك انا. تفضل احكي سي الذيب. تبالي روحي، تبالي روحي، مش نهز فيك وننفض. هدي اعصابك سي الذيب، هدي اعصابك. سي علاء، تقل البرنامج هكا.